السلام عليكم. نبداو الرحلة تاعنا لقمة راس تيميدوين بجرجره مع الجماعة الزينة. بسم الله وتوكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. هكا صور في هذا خير. ندير فيديو واش طيب هاك صورنا بهذا اخويا. ما درتناش كاع تصاور. علاه عجبني. بلادنا ماركة الشيخ. جرجرة خالي بلادنا ماركة. علي خويا ربي يحفظكم الشبيبة. تاع فيديو اسمح لي نهضروا Bon هنايا مورايا راهي قمة la Cocarde 2100، ومنا الطريق اللي تدي قمة راس تيمدوين. هنا مورايا راهي تيكجدا، وهنا تحت راهي تيزي وزو مع الشبيبة. البيك راحت. وصورتها طبيب كيف فيديو ولا لا خلاص نشوف. خويا مصطفى زين طبيب الجوال الله يحفظك. ما بقاش بزاف قمة راس تيمدوين، والطبيب في القيادة طبيب الجوال. طبيب صامت القمة هذه ما حبيش تخلص يا رب العالمين. علاه ما بقالناش بزاف ونوصلوا لقمة راس تيمدوين. رانا في الأمتار الأخيرة. طلع علينا ضباب للأسف، ما راحش تكون مناظر كما حبينا، معليش فيها خير. لا الأمتار الأخيرة ونوصلوا قمة تيمدوين على بركة الله. ما بقاش بزاف ونوصلوا قمة تيمدوين، أمتار قليلة فقط بإذن الله. انا غادي نلبس ما نعرفش وزيد طريق قصيرة كاع. كاينه حفره. دقيقة برك، يعطيك الصحة طبيب. هذا هو لا عنده اسم.